السلام عليكم. كيف نستطيع تعديل مئات الصور عن طريق برنامج الفوتوشوب ببساطة؟ هذا ما سنتعلمه في درس اليوم عن طريق الأكشن. في البداية سنقوم بالدخول إلى القائمة ويندو ونختار أكشن. هذه عبارة عن الخطوات التي نقوم بها عبر برنامج الفوتوشوب، حيث يقوم البرنامج بتسجيل هذه الخطوات إن أردنا ذلك. سأقوم بعمل أكشن جديد وأبدأ التسجيل. في البداية سنقوم بكتب كلمة. الآن سأقوم بتغيير ألوان بعض الأحرف. بعد ذلك سأقوم بتغيير لون خلفية الصورة برفع اللون الأبيض. بعد الانتهاء سأقوم بإيقاف هذا الأكشن والذي اسمه أكشن 1، وسأقوم بانتقال إلى صورة أخرى وتشغيل الأكشن مرة أخرى. لاحظوا كيف أعاد الخطوات التي قمنا بها على الصورة الأخرى.